السلام عليكم، مرحبا بكم متابعينا الكرام في قناة يلا معنا فلسطين. أهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من حلقاتنا. اليوم رح ناخذكم معنا في جولة ورحلة إلى منطقة المقطس، وهي عبارة عن مكان موجود على ضفاف نهر الأردن، تحديدا على الضفة الغربية لنهر الأردن. يلا امشوا معنا عفلسطين عفلسطين، والضرب الأقصى نادانا متى راجعين متى راجعين. هذه الحلقة برعاية نجوم الشباب الدولية، حلويات حور، وقصر الأبواب. موطني موطني، الجلال والجمال والسناء والبهاء في رباك في رباك، والحياة والنجاة والهناء والرجاء في هواك في هواك. هل أراك سالما منعما. متابعينا الكرام، نكمل معكم، نتوجه الآن إلى منطقة نهر الأردن، وبالتحديد منطقة المقطس. وهي نقطة هي منطقة حدودية تفصل ما بين الضفة الغربية والضفة الشرقية لنهر الأردن. خليكم معنا لحتى نشوف نهر الأردن وهذا المكان، ونعطيكم معلومات أكثر ومعلومات قيمة عن المقطس وعن نهر الأردن. موطني موطني موطني، الشباب لن يكل همه أن يستقل أو يبيد نستقيم. متابعينا الآن احنا دخلنا المنطقة التابعة للمقطس أو المؤدية إلى نهر الأردن. على جانبي الطريق قبل قليل شفنا مزارع نخيل، ولكن الآن على يميننا ويسارنا هي مناطق مغلقة ومشيكة، وهي عبارة عن حقول ألغام. هاي بعد حرب 67 وبعد ترسيم الحدود تم زرع الألغام فيها، بحيث أصبحت منطقة عسكرية مغلقة. حتى المقطس ونهر الأردن يعني لفترات طويلة جدا كان هو عبارة عن منطقة عسكرية، ولكن في السنوات الأخيرة يعني في آخر عقدين من الزمن تم فتح هذا المكان وإزالة بعض الألغام من المكان لفتحه للمواطنين لزيارته ومن خارج فلسطين أيضا. طبعا الآن يا إخوان، هي يعني رسالة لكل المواطنين الفلسطينيين، هاي المنطقة مسموح دخولها لجميع الناس، بإمكانكم تجي. طبعا في أوقات محددة لزيارة هذا المكان، بالاطلاع على الإنترنت والحجز، حجز أسماءكم لحتى إنكم تجوا لهذا المكان، بحيث إنه بعض الأحيان بيكون المكان مكتظ أو في سائحين ما بدخلوكم، ولكن للتأكيد بإمكانك الحجز على الإنترنت أو الدخول مباشرة إلى هذا المكان. الآن إحنا راح نصف السيارة إن شاء الله ونكمل معكم باتجاه المقطس. واجب من الوفاء يهزنا عزنا متابعينا مرحبا فيكم من جديد. الآن راح نتوجه مع بعض إلى منطقة المقطس في نهر الأردن. خليكم معنا ويلا معنا فلسطين. احنا اليوم جمعة، جينا في هاي الجولة لنورجي جميع المشاهدين وجميع متابعي قناة يلا معنا فلسطين هذه المنطقة الحدودية والتي تفصل الأردن عن فلسطين. الآن موجودين في الضفة الغربية، الجهة المقابلة هي تماما الضفة الشرقية وهي ضمن المملكة الأردنية الهاشمية. تفضلوا معنا.
إذا متابعينا الكرام، احنا الآن موجودين على ضفاف نهر الأردن، وتحديدا الضفة الغربية لنهر الأردن، ويطلق عليه مسمى آخر نهر الشريعة. طبعا هون باعتبار 0 متر بين حدود الأردن وحدود فلسطين المحتلة. هذا المكان من نهر الأردن يسمى المغطس، وهو مكان مقدس في الدين المسيحي. يعتقد بأن النبي يوحنا المعمدان، وهو سيدنا يحيى ابن زكريا عليه السلام، يعتقد بأنه قام بتعميد سيدنا عيسى بهذا المكان، أي قام بتغطيسه في المياه. الآن حسب الدين المسيحي يقوم أتباع الدين المسيحي بقدوم إلى هذا المكان ويقومون بالتعمد، أي بالغطس داخل المياه، حيث يعتقد بأن التعمد يكفر لهم خطاياهم. طيب خلينا ناخذكم معنا في جولة في هذا المكان نطلع. هذا هو عبارة عن نهر الأردن، الضفة الغربية والضفة الشرقية. الضفة الغربية فلسطين، الضفة الشرقية هي الأردن. تمام؟ إذا بتشوفوا هون أماكن، هاي الأماكن بدخلوا منها أتباع الدين المسيحي ويقومون بالغطس. هاي الحبل هو نهاية حدود فلسطين، وبعد هذا الحبل هو حدود الأردن. احنا في الوضع الطبيعي بنشوف هون مواطنين أو سائحين من الضفة الشرقية من الأردن مقابلنا، يعني ممكن حتى إنه نسمع صوتهم يسمعونا ونحكي معهم من هذا المكان. يعني إذا في حدا حابب يشوف قريبه وما بيقدر يسافر خارج فلسطين، أو هو ما بيقدر يجي، بيقدر قريبه يجي على الضفة الشرقية وقريبه من فلسطين على الضفة الغربية ويحكوا مع بعض. يا أبو عزام، كم متر تقريبا بإيد الأردن؟ المستوى تبع نهر الأردن يكون أقل من هيك في الصيف. نعم. ويكون مع نهاية الدربزين هذا ونهاية الدرج. نعم. فالمسافة بتوقع اللي بتكون في الصيف هي لا تزيد عن 5 أمتار أو 4 أمتار فقط لا غير. المسافة ما بين الأردن وفلسطين من هذا نعم. المكان. نعم. طبعا هذه كل المعالم التي نراها أمامنا هي معالم أردنية، معالم أثرية أردنية، وهناك أديرة وأماكن أثرية قديمة جدا في الجانب الأردني من نهر الأردن. يعني حقيقة أبو عزام نوضح للمشاهدين إنه الأردن بعيدة من هون على مرمى حجر من مكاننا. تمام؟ نعم. وهي عبارة عن، يعني هون إحنا على حدود الأردنية الفلسطينية، يعني أقرب من هيك مكان على الأردن ما في. ينبع نهر الأردن من شمال فلسطين المحتلة، وله 3 أنهار وروافد رئيسية تصب فيه. هذه الروافد والأنهار ال3 هي نهر بانياس من سوريا، ونهر الدان أو نهر اللدان من شمال فلسطين من محيط جبل الشيخ، ونهر الحاصباني من لبنان. طيب تماما، هاي ال3 روافد تتجمع بتصير عبارة عن نهر الأردن. نعم. بصب في طبرية. نعم. كيف يسموه نهر الأردن؟ نهر الأردن العلوي، وبعد بحيرة طبرية نهر الأردن السفلي. طيب الآن بعد ما يطلع نهر الأردن من بحيرة طبرية أيضا تصب فيه بعض الأنهر زي نهر اليرموك وبعض نعم. الروافد وعيون الماء. نعم. تصب في نفس النهر، بحيث انه بيستمر زي ما انتم شايفين معنا. احنا الان واقفين جنوب بحيره طبريه. نعم. وهي عباره عن نهر الاردن السفلي. نعم. وهذا النهر بصب تماما في البحر الميت. احنا الان بعيدين عن البحر الميت تقريبا 6 كيلومتر شمالا. هذا النهر، هاي المي 6 كيلو تستمر بتصب في البحر الميت، وهي عباره عن اخفض نقطه على سطح الارض، وتقريبا 340 متر تحت مستوى سطح البحر. طيب نضيف أيضا نعم. بأن طول نهر الأردن حوالي 251 كيلو متر من الشمال، من أقصى الشمال وحتى مكان مصبه في البحر الميت. نعم. وهو عبارة عن الحدود الطولية بين الأردن وفلسطين. حقيقة يا إخوان، قبل عقدين من الزمن هذا المكان كان ممنوع الوصول إليه بسبب الاحتلال الإسرائيلي وعدم وجود اتفاقيات سلام. هاي الأماكن كلها كانت يعني أماكن عسكرية مغلقة وملغمة بالألغام، وهناك بعض الصواريخ الغير منفجرة بسبب حرب 67. ولكن بعد اتفاقية السلام تم الوصول إلى اتفاق مع الجانب الأردني بحيث أنه يتم فتح هذا المكان وتنظيفه من الألغام واستقبال المواطنين والزوار. إذا متابعينا الكرام، بنكمل معكم من نهر الأردن. طبعا أبو عزام، هذا المكان نفسه بسموه المخاضة، اللي كانوا أيام 67 أيام الاحتلال الإسرائيلي. صحيح. كثير من أهالي فلسطين وتحديدا من أهالي الضفة الغربية طلعوا من فلسطين بعد ما سمعوا إنه في مجازر وفي قتل وصارت الحرب، وإجوا قطعوا نهر الأردن باتجاه الأردن. وهون هذا المكان تحديدا، هذا المكان بسموه المخاضة، بحيث إنهم كانوا يعني يجوا يقطعوا على رجليهم المي ويروحوا على الشقة الثانية. وللأسف
كل الناس اللي طلعوا يومها ندموا، لأنه حاولوا يرجعوا بعديها على فلسطين. للأسف الاحتلال ما سمح لهم وظلوا هناك مغتربين في الأردن ودول الخليج ودول العربية. إذا نبرق تحياتنا إلى جميع متابعينا في كل مكان وكل أهالينا في فلسطين وخارج فلسطين. كنا عندما نتجاوز الحدود الفلسطينية المحتلة باتجاه الأردن في منطقة الجسر، كنا دائما وأثناء تواجدنا في الباص نقف على الشبابيك ونبحث عن نهر، ويعني كان شعور رائع جدا عندما كنا نشاهد جزء بسيط من الماء. ولكن في هذه المنطقة أنت الآن على نهر الأردن بالتمام والكمال، وبإمكانك الاستمتاع بالمشاهد الخلابة، وبإمكانك النظر إلى الأردن الشقيق وإلى العلم الأردني وإلى الإخوة العرب الأشقاء في المملكة الأردنية الهاشمية. إذا من الضفة الغربية نبرق بتحياتنا وأشواقنا لأهلنا في الأردن الضفة الشرقية. متابعينا في قناة يلا معانا على فلسطين، نأتي معكم إلى نهاية هذه الحلقة الرائعة والتي اصطحبناكم فيها إلى منطقة المغطس على نهر الأردن. اليوم أخذناكم في جولة عرفناكم فيها على المغطس الموجود في مدينة أريحة، وعرفناكم على نهر الأردن ومعلومات قيمة عنه، وأيضا شفنا معكم جبال الأردن ومنطقة الأردن وهي الضفة الشرقية للنهر. مشاهدينا الأعزاء، ندعوكم للاشتراك في قناتنا على يوتيوب وتفعيل الجرس والتنبيهات، ومتابعتنا على صفحاتنا وحساباتنا على وسائل التواصل الاجتماعي المختلفة فيسبوك، انستغرام وتويتر، حتى يصلكم كل جديد أسبوعيا من فلسطين. نبرق بتحياتنا لكم أينما كنتم، وتحديدا في المملكة الأردنية الهاشمية. كان معكم نعمان سلهب ومعين أبو شخيدم. السلام عليكم. السلام عليكم. هذه الحلقة برعاية نجوم الشباب الدولية، حلويات حور، وقصر الأبواب.